هلا السوريين بيقولوا مالها علا بتعمل وصفاتنا. أي بحبكم يا أخي وبحب وصفاتكم، شو أعمل؟ حراق إصبعه. بس يمكن في تغييرات خفيفة عن الوصفة السورية الأصلية. سلقت كوب عدس مع 5 أكواب مي، بس استوى العدس كنت سالقة معكرونة الفتوتشيني، ضفتها فوق العدس. هلأ بدي أضيف بودرة مرقة الدجاج السلام، كتير زاكية ولازم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. البهارات اللي ضفتها رح أكتب لكم إياها بال caption: دبس رمان السلام، عصير ليمون، ودائما التومة والكزبرة بحطها قسمين، قسم جوا الطنجرة وقسم للتزيين، ونفس الشيء البصل المقلي قسم جوا الطنجرة وقسم للتزيين. بقلبهم مع بعض، بدوق ملحهم زكاوتهم، بعدين بحط معلقة كبيرة طحين مع شوية مي حتى اخذ القوام هذا التقيل حتى اصبها بالصحون. هلا هيك بعد ما صبيتها كتير كتير زاكية وخطيرة، رح ازينها طبعا خبز مقلي، زي ما قلنا نص كمية البصل، نص كمية التومة والكزبرة ورمان. شو رأيكم بالوصفة؟ عن جد خطيرة، ابعتوها للسوريين صحباتكم.